السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا أصدقائي؟ نحن بخير والحمد لله. ماذا تفعلون؟ نحن نلعب. وجدت لعبة جيدة، هل تريدون أن نلعبها معا؟ نعم نريد أن نلعب. نعم تفضل اجلس. عندي سؤال، من يجيبني؟ نحن مستعدون سنجيب عن جميع الأسئلة. ما هو الشيء الذي يسمع بلا أذن ويتكلم بلا لسان؟ ماذا يسمع بلا أذن ويتكلم بلا لسان؟ هذا كيف يمكن يا أخي؟ أخي، هل تعرف الجواب؟ لا أدري يا أخي، هذا لا يمكن. تعالوا لنسأله. عفوا يا أخي، لا نعرف الجواب، من فضلك أجبنا. حسنا، سأجيبكم. هذا هو الجوال. انظروا، الجوال يتكلم ما عنده لسان ويسمع ما عنده أذن. يا أخي، كنت أعرف هذا الجواب. نعم أنت تعرف كل شيء، ولكنك لماذا ما أجبته في ذاك الوقت؟ سنتوجه إلى السؤال الثاني. نعم، عندي سؤال. أخبروني، ما هو الشيء الذي لا يمكننا أن نأكله في الليل أبدا؟ ما هو الشيء الذي لا يمكننا أن نأكله في الليل أبدا؟ ما هذا؟ كل شيء نستطيع أن نأكله في الليل، فماذا إذن؟ يا أخي، هل تعرف هذا الجواب؟ لا يا أخي، هذا أيضا لا أعرفه. تعال يا أخي تعال، نادي فوادا وهو يعلمه الدرس حتى لا ينساه كل حياته. حسنا، أذهب. تعال يا فؤاد، ماذا حدث بك؟ أستاذ يناديك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خيرا دعوتني يا أخي. نعم يا أخي، كل شيء بخير، لكن هناك طالب جاء بأسئلة صعبة، هل تستطيع أن تناقشه؟ نعم يا أخي، بكل فرح وسرور. أين هو الآن؟ هو أمامك. ما هو السؤال عندك يا أخي الكريم؟ اسألني لو سمحت. نعم، كنت أسألكم، هناك شيء الذي لا يمكننا أن نأكله في الليل أبدا، فما هو؟ إن كنت تعرف أخبرني. نعم عرفت يا أخي، ما هو؟ الفطيرة. الإنسان لا يأكلها في الليل. يا أخي، كيف هذا؟ اذهب إلى المطبخ واطبخ الفطيرة وكلها، من يمنعك؟ نعم يا أخي، كل واحد يستطيع أن يأكل الفطيرة في الليل، فهذا الجواب ليس بصحيح. ما المشكلة عندك؟ ما لي أراك قلقا؟ خير إن شاء الله. الجواب سهل جدا، ولكن قبل أن أجيب عن هذا السؤال لدي سؤال. أكلت فلفلا فتفلفل فمي، كم فاء في ذلك؟ أجبني عن هذا السؤال إن كنت رجلا. الجواب سهل يا أخي، انظر. 8 يا أخي. هذا خطأ يا أخي، تفكر في السؤال. ماذا سألتك؟ أكلت فلفلا فتفلفل فمي، كم فاء في ذلك؟ أي كم فاء في كلمة ذلك؟ فلا يوجد أي فاء في كلمة ذلك، فكيف تقول أنت 8؟
هذا الرجل ذكي. نعم، سؤال آخر. هناك شيء كلما زاد نقص، ما هو؟ لا أعرف يا أخي. الجواب سهل جدا، هو عمرك يا أخي، فعندما زاد عمرك نقص من حياتك لأنك اقتربت إلى الموت. ما هو الجواب عن سؤالي؟ لم تجبني حتى الآن. الجواب سهل جدا، هو الفطور والغداء. لا نستطيع أن نأكل الفطور والغداء في الليل، لأنك إذا أكلت الطعام في الليل يسمى عشاء، لا فطور ولا الغداء. أحسنت، جوابك صحيح. كيف أتخلص من هذا الرجل؟ يا أخي عندي حاجة، سأحضر بعد قليل. نعم يا أخي، كيف هرب؟ نعم، لعله تعلم الدرس، لا يزعج أحدا بعد هذا في حياته إن شاء الله.